ثم قال بالمؤمنين رؤوف رحيم صلوات الله وسلامه عليه، يعني أنه يرحم المؤمنين ولا سيما الضعفاء منهم كاليتامى والفقراء وما أشبه ذلك. والرأفة رحمة في رقة، وعلى هذا فالرأفة أخص من الرحمة. بالمؤمن رؤوف رحيم، أقول الرأفة رحمة في إيش؟ في رقة، فهي أخص من الرحمة. فكل رأفة رحمة وليس كل رحمة رأفة. ومثال ذلك يعني لو أردتم أن تعرفوا الفرق، إنسان أراد أن يداوي شخصا فداواه لكن بشدة، يبط الجرح بشدة ويأتي بالدواء الحار يضعه في الجرح، هذا رحمة لا شك لأنه دواه. طبيب آخر يأتي برفق وبلين ويقول للمريض هذا سهل وليس فيه إلا كبط الشوكة، ثم يحاول أن يأتي بالأدوية الباردة. كلاهما راحم، لكن الثاني إيش؟ رأف بالمريض، والأول رحمة بلا رأفة.